كنطلب من الله ومن راجلي يسمح لي. خداني نهار الاول نصبت عليه انا ودارنا، كذبني عليه، قالوا لي دارنا راه عزبه ما كتخرج ما كتدرج ما حتى حاجه نقيه مزيانه، حتى انا كذبت عليه قلت لي راه عزبه، ما عمرني ما عرفت شي واحد. من بعد هادشي كامل من ورا الكاغد اكتشف الحقيقه، عرف انا ماشي عزبه، عرفني مبليه، عرفني كنشرب كنشيش كنتحشش كنتقرقب كندير كلشي، كاع البليات كندير. من ورا هادشي بني نعرف الحقيقه، قرياشة هادشي بنت الناس، قلت لي هادشي اللي عطى الله، طلبته وقلت لي سترني، قلت لي بلا ما، قلت لي راه دارنا تا هما راه عارفين هادشي، راه كذبوا عليك نصبوا عليك هادشي اللي كاين، صافي سترني كمل معايا. صافي دار لي داري، عيشني بخير، ما خصني تا خير يعني، مخصوصة من تا حاجة يعني، اللي بغيتها كيجيبها ليا، اي حاجه يعني ما خصني حتى حاجه يعني، راجل بمعنى الكلمه كامل ومكمل. كان هو خدام في القهوه، كيمشي للقهوه يوميا خدام، انا كنبقى بوحدي في الدار، هو كيخرج كيمشي للقهوه، انا كنخرج كان يوميا كنخرج كنفسد كاع داك المده كامله اللي هو خدام. من وراها كنشد 4 شهور تاني نفس المشكل، داك المده ديال 4 شهور تاني كامله كنخرج كنفسد. من ورا هادشي خرج في الموبل ديالي، كتصاحبت مع الخدار ودخلت عندي للدار، كان هو كيدخل عندي يوميا واحد الفتره، وكنعرف وخرجت تاني للزنقه فسدت، كان يوميا كنت كنخرج يوميا كنخرج، عرفت شحال من واحد في الزنقه اللي كنعرفو كنجيبو للدار يوميا. من بعد هادشي الناس اللي في الموبل تحت ساقوا الخبر، قالوا هالراجلي، وانا خفت وانا نهرب، هربت مشيت لسيدي رحال. ملي خرجت من حدا الدار ركبت في طوموبيل، الطوموبيل الاولى وصلتني من داري حتى للمدينه في 6 معاه، الطوموبيل الثاني من المدينه حتى لسيدي رحال حتى هو في 6 معاه. وصلت لسيدي رحال لقيت خويا كيتسنى فيا وراني الدار، وراني الدار مشيت تاني الدار اللي حدانا جارنا في الموبل السفلي اللي تحت هو في 6 معاه، بقيت هو معاه شحال، وانا كان مده 8 ايام، شي 8 ايام، مدة 8 ايام وانا كنعرفو. خرجت تاني تما حدانا في سيدي رحال، تاني نفس المشكل، جوج الناس تما حدانا في سيدي رحال في الدرب، تا هما فسدت معاهم. من بعد من هادشي دوا معايا راجلي وعيط ليا وقال لي انا عرفت كلشي، راه عرفت كاش كديري واش كديري واش كديري واش كديري، عرف الحقيقه كامله، قال لي انا راه عرفت كلشي، قال لي دابا اشنو، واش بغيتي تطلقي ولا بغيتي ترجع ولا اشنو بغيتي؟ قلت لي انا بغيت نرجع للدار، بغيت نرجع لداري.